Guys، فيديو اليوم يا جماعة راح اشوفكم الاشياء. يا شو الحفلة، حفلة تخرجي بالجامعة، حماس، فيا رب اطلع من المميزات. فقبلها نبلش الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك وتفعلون زر الجرس عشان يوصلكم كل شي. Okay guys، هذا الفستان اللي راح البسه كثير cute، وكمان ايش راح البس وياه؟ حجاب اميرة او شال ابيض، لان هم هيك قالوا لنا. فكمان النفع عادية، حماس. فهذا الفستان شكله cute كرزي، هذا لبسته العام. فيلا نكمل. Okay guys، رجعت لكم. فهسه راح اشوفكم ايش راح استخدم الوجه وهيك يعني. 1 2 3. راح استعمل هذا المقشر، حيل يفيد، استفاد منه. نشوف يلي بعده. راح استعمل هذا على خدود، بس ما راح اكثر، يعني قليل، نقطة واحدة بس على الوجه. بعدها راح استعمل هذا ال lip gloss، مو كلش، راح احط منه هيك نقطة لنقطتين بس. وراح البس هذا الاسوار cute وبس. هاي اشياء شوفوا قدامي، طبعا هاي كل شي. ان شاء الله تكون عجبتكم و bye. قبل لا يخلص الفيديو ادعولي اطلع من المتميزات.